السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا؟ وحشتوني. معاكم قناة انا وطيوري. رجعت لكم بقى النهارده في فيديو جديد زي ما انتم شايفين كده. آه العلف حطيته، نضفت العشه عشان كان فيها الحمام اللي ربنا ما قسمنيش بتربيته، بس ان شاء الله هرجع رب تاني. ومعلومة بسيطة بس كده في اول الفيديو: الحمام لازم تجيبيه من مكان موثوق منه عشان تقدري تعملي مشروع جديد فيه، ودي حاجة انا ما عملتهاش. فان شاء الله المرة الجاية هجيب حمام من مكان موثوق منه وهتابع معاكم خطوة بخطوة. النهارده بقى احنا جبت ان شاء الله بط بلدي زي ما انتم شايفين كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا بحب اجيب يعني بحب اجيب 5 6، بس انا اللي لقيتهم مع الست 4 بس. ده نصيبي. احنا قلنا الاربعه دول ان شاء الله هيبقى فيهم 3 ذكره واحده نتايه. وبرده كان تابع لحظه بلحظه مع بعض بعرف ازاي الذكر من نتايه. اولا الذكر بيبقى شقي شويه، يعني الذكر بيبقى شقي كده، ما بيبقاش قاعد على بعضه، وبعدين بيبقى ظهره طويل، بيبقى طويل من ورا كده زي ما انتم شايفين. بصوا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. زي ما انتم شايفين كده هم 4، ربنا يبارك لي فيهم. بصوا بيبقى ظهره طويل، بصوا، وبيبقى شقي ما بيبقاش هادي. بصوا انا كده بطلع لكم الذكوره، واخر واحده طلع لكم النتايه. وزي ما انتم شايفين كده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. زي ما اول مره يخشوا دي النتايه بقى صغيره، بصوا صغيره وهاديه ما بتفرفرش ولا اي حاجه. اهو زي ما انتم شايفين كده ربنا يبارك لنا فيهم. انا طبعا كان نفسي اجيب عدد اكبر، بس برضو انت لازم تعملي حساب ان في اكل وفي شرب. طبعا الطبق الاحمر اللي انا حاطه فيه العلف ده سقايه كبيره، سقايه ميه كبيره، بس انا استخدمت الطبق للاكل وحاطه لهم فيه اللي هو حديده اللي هو بتاعه الكيلو بتاعه الميزان، عشان هم برضو ممكن يوقعوا الطبق او ينطروا العلف بره. فانا حاطه لهم حاجه تقل الطبق زي ما انتم شايفين كده. ودي سقايه الكتاكيت، حاطه لهم فيها ميه. وطبعا نضفت العشه ورشتها زي ما انتم شايفين كده. وان شاء الله بكره هجيب لهم تبن عشان المسلح مش عايزاهم يناموا على المسلح. هتابع معاكم خطوه بخطوه. ربنا يبارك لي فيهم. انا جايباه بلدي. لعل وعسى ربي ذكر وانتايه ويفقسوا ويجيبوا انتاج او نذبحهم، دي حاجه مش معروفه. بس الاثنين الذكر التانيين لما يكبروا ربنا يكرمنا بيهم ان شاء الله هنذبحهم. لو ليهم عمر معايا وليا نصيب فيهم هنكمل معاهم، ولو ما لناش نصيب فيهم الحمد لله. لان انتوا عارفين ان اي مشروع انت بتعمليه وبالذات التربيه ده ربح وخساره، يعني انت دي روح. لو ليك نصيب فيها هتعيش وتكبر وتديكي رزق، ولو مالكيش نصيب فيها الحمد لله. فاحنا نصيبنا فيهم، وان شاء الله قريب جدا هجيب لكم دورة كتاكيت. وهنشوف بقى كتاكيت هنحطها مع البط ولا هنطلع البط بره. انا عندي عشه تاني بس ما فيهاش باب، فاحتمال برضو اجيب النجار هوريها لكم برضو ان شاء الله يعمل لي باب، لان السقعه داخله او الهام والحاجات الصغيره لازم تحطيها في مكان ما يكونش بيجي فيه العرس او الفئران او الحاجات دي، عشان نقول قطط، عشان ده سطح والقطط موجوده فيه على طول. فزي ما انتم شايفين كده هما بيشربوا. طبعا السقايه خدتها غسلتها كويس جدا لانها مركونه من فتره، لان دي سقايه بتاعت الكتاكيت. خدتها وغسلتها كويس جدا زي ما انتم شايفين كده، خدتها زي الفل. والطبق ده برضو بتاع السقايه الكبيره، لان السقايه الصغيره بيبقى ليها وقت معين بس، وبعد كده بنبدلها لسقايه كبيره. فانا بقى هسيبهم كده زي ما انتم شايفين كده. هتابع معاكم ان شاء الله لحظه بلحظه مع البط بتاعي. وهنلاحظ برضو هنشوف فعلا هم طلعوا ذكورة طلعوا نوتشي هيبان، لان الذكر بيبقى اكبر من النتايه. زي ما انتم شايفين كده هي لوحديها دي هي النتايه، ودول الذكور. فربنا يبارك لنا فيهم. زي ما انتم شايفين هم فرحانين بالوسع، خلي بالكم. بصوا هم فرحانين بالوسع، وطبعا بيعشقوا الميه، يعني عشقهم الميه. انت لو حطيت لهم كده طبق كبير هينزلوا فيه. طبعا انا عشان خايفه عليهم عشان هم لسه صغيرين هحط لهم هنا لمبه، وهوريكم برضو ان شاء الله هحط لهم هنا لمبه بالليل هنور لهم لمده اسبوع كده بس لغايه ما يكبروا كده وينشنشوا ويبداوا ياكلوا. انا عايزاهم ياكلوا كتير عشان يعدوا مرحله الحضانه، يعدوا مرحله يعني يكبروا شويه، يعني يقدروا يسندوا نفسهم. طبعا اكلهم علف علف علف، ده علف الايمان. انا جبت النهارده نص كيلو، بس بكره ان شاء الله هجيب 10 كيلو شكاره، 10 كيلو على بعض. الايمان بنسبه 23%. فان شاء الله هجيب لهم شكاره بكره 10 كيلو. لان لازم اي طير صغير تطلعيه على العلف تاسسيه. ده جسم بيتاسس، عظمه ضعيف، عايز مقويات، عايز فيتامينات. طبعا العلف بيبقى فيه كل الحاجات دي. فانا كده ان شاء الله. وهنا في تبن، يعني ممكن هنا في شويه تبن هرشهم كده عند الميه. ده كان في الكرتونه، كنت جايباه في الكرتونه.
بدل ما يبقوا منهم لغايه ما اجيب لهم التبن الجديد. انا ان شاء الله الكرتونه اللي انا جايباهم فيها كان فيها تبن، انا لغايه ما اجيب التبن الجديد، لان انا بصراحه ما بحبش احط الطيور بتاعتي من غير تبن، عشان تشيل من على سخونة المسلح. هيك ما شاء الله الكرتونة اللي أنا جايباها فيها كتير زي ما انتم شايفين كده. بس أسيبكم في رعاية الله. أتمنى الفيديو يعجبكم نور ودوكم. اللي يعجبه الفيديو يعمل لايك وشير، وأنا بتشرف بأي حد يشترك معايا في القناة، واللي يشترك معايا في القناة يفعل الجرس عشان يوصل مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.